روح منا، نشوف اسماعيل. اسماعيل كيف داير؟ هيا شاك دير؟ عرفتك انا غير من بعيد، غير بالعمامه الحمراء. من بعيد عرفتك غير بالعمامه الحمراء. واه غاية. الحمد لله. شاك دير دروك؟ شاك دير دروك؟ نديرو الدواء. الزيتون. واه. ها زيتون نديرو الدواء دروك. واه. والدواء تاع هذا؟ درت الحشيش. تاع الحشيش مش تاع الزيتون زعما الشجرة. صحيح. ولا ما تقلعوش الحشيش مثلا توصل واحد يحشها ولا تحشوه ولا؟ لا انترنا هذاك اللي انتر وبقى هذاك الصغير هذاك. واه. هيا رانا نديرو له. زعما باش ما يعاودش ينوض. ايوا. صحيح. مليح الحالة غاية؟ لا باس الحمد لله. ايوا مليح. البارح ما هوتش؟ لا. صحيح ما شتكش. هذاك كارو. واه لا. ها؟ واه لا. كاينو. لا ما نكملش لا لا. عندي باكيات عريم في جيبي واش كاين؟ بصح عندك باكيات عريم في جيبي. والله. هذا تشوف. عندي كارو. يهضر في الليل الاخر. راكم مخوفين هذوك كانوا ذاعين، كل ما تفوتوا ضربوه بحجر بيد. ها؟ كل ما تفوتوا ضربوه بحجر بيد. لا، يخاف. لا يخزن. وقلت اليوم صباح؟ نقول لها في التغيار، وحنا دفعت ال permis تاعي باش يتجدد. اليوم روحت المعسكر حوست ال permis بغيت نجده. هي دفعت الاخر. عمرتو ابراهيم. ابراهيم. فوتوا منا ولا ما فوتوش منا؟ عمرتو. عمرتو. ابراهيم الله يعاونك. كيف داير؟ باش. راك شاد صح. غاية. ها؟ عمر تاعك الاولى ولا تاعي الاولى؟ ابراهيم. يطيح هذا ابراهيم. ها؟ طيح يا. علاه ما تخلوش من بعد تحشوه ولا يغبلنا. سمعت الهضره. جاوبت لي الحاج. قلت لك علاه ما تخلوش من بعد تحشوه. لا ما عندنا ما نديرو به الحشيش. ما عندكش البقرات ولا النعاج ولا لا؟ لا عمرت هكا كيما هكا. حبيت ينسفك؟ انا موافق نعمر لك كيما هكا. موافق والله لا نعمر لها انا تحت كسمو. النص. هقول له يبدلها لك. عمر الاخرى غير شويه. هذه جديده. هي صحه. كسموه الدواء كسموه. رول. رول يكتب deux O لا. لا O واحده. و deux L. rôle كيما الدور. واه rôle. ROLE. نعاونك محمد باه ترفدها. محمد نعاونك باه ترفدها. ولك محمد اسماعيل. لا لا والله. Bien. نعم. نعاونكم. كيفكم دايرين؟ لاباس؟ كيف داير؟ هيا لاباس. هيا لاباس. صح بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. انت لاباس؟ لاباس. هيا الحمد لله. السلام عليكم. كيفكم دايرين؟ بخير؟ هيا الحمد لله. كيفك داير؟ لاباس. متربي الحمد لله. بزاف هاي ما كاش ما تعشرب هنا. كاين غير دواء بوزيان. ارجع ندور من هو اللي قول ما تعمرش. انا عمر هذه قاعده بها الدفن. انا زيرت شو زير شو زير زير ها زير بلا فوقاني. بلا مزيره. هي راهي تسيل من عليك منها. هادي هو عمرها كاع عمرها حتى فوق شباك. انا مضاري من عمر كاع حتى فوق شباك. يا شكاية الازرقاء. هذا شكون هذا؟ الهم. هذا شكون هذا؟ هذا الهم هذا. هذا وين كان هذا؟ وين هذا؟ تخوف فيا على بالك. الله صاحبي تخوف فيا. واش كاين الحال؟ لاباس كي داير فيها؟ الحمد لله. راني غاية. مازال. هضر ما بصح ما فتش عليك. ما يصونيش. ما بغاش يبعد عليا. يا ها كي تقول لي ما صونيش. روت عنده. بالك كان خدام، بالك ما سمعنيش، بالك كيما هكا. انت ما روحتش اللي بلسان هي كذا. ما نعرفش ما نعرفش البلاصة. مشي قال لك يامس. نسيت انا الاخر سمعني. انا سقسيك سقسي شحال تاع سقسي. يا روحت خاصكم كيما هكا روحت. هيا. غادي نعاود نولي. هيا وعلاش قاعد تدس عليا؟ هي نبغي يخلي اخبارها لروحها. لا ما تلاقيتش انا. روحت الكيزي. غادي انت خلاط بالعوض. صاتي لا على المقام. مع طريق فروحه. لا بلا فروحه، لا بلا فروحه. عندنا السبايك تاع تيزي ثم تدور على بين معسكر وعوف في تيزي ثم كاينه في الخارجة تاع تيزي ما فيك. طيب عندك واحد القرية ولا كيسموها ثم كاين. طلع فوق في المقبرة، من المقبرة طلع الكريك فوق. اي تما طلعت. ما تلقاش وياه. تما اش خدام؟ ولا خدام ولا سديد يسلوه. يسلوه هو. ها؟ هو يسلوه يخدم في جهة اخرى. يطاقو mission. تما سقسيت عليه. لا روح جيب لينا. هذا نضرب له ضربه، كان عندك هذا نضرب له. والله ما عندي. سقسي قال والله ما عندي، انا ندير حساب شي. ولاد الحومه. الحومه. ولاد الحومه. قال ولاد الحومه. صح كي بيدير عبد الرحمن دروك اللي تحبسوا جيت عمي ورانا حابسين. عنده كملت زيرو وين كملنا احمد زيدوا قدام زيدوا قدام. تسمى ندخلوا في ذاك تحتاني؟ لا لا ما تدخلش تدور. لا ما احمد طول لي طريق انا باطل. كملت الواد هذاك؟ لا باقي لي انا خادم. شحال خادم تاع ابراهيم؟ والله زعما تعمر تعمر. لا زعما الجريكات هكا عمرت البتيه تاعك خايف زعما ما تطلع بها ولا كيف؟ ينقلعوا دور مع الواد تاع خدم كمل وادك ودور من هنا. واه انا وابراهيم. عقل احمد. راك موجدين في القرعة صاحبي. راك موجدين عندك تقول هذا موجودين البحر. هذا يا زعما اليوم. راه بدي قبض السبايك محمد قاعد السبيك. اللوطو هم قرية نتاع. ثاني خامل. يا. محمد راه هي ما بعيد ولا قريب؟ شايدي قطع السبيك؟ ما ولا يقلبوا. لا ديفونس. يا. ديفونس. وكرا هيا احمد ابراهيم. طيب ربي يعاونكم. صح ربي يعاونكم، تلفوا روحكم. Ce soir.